الزمالك يفوز بأول 3 نقاط على سيراميكا كليوباترا، وانا حاطط صورة الراجل اللي ورايا ده لانه يستاهل. جيكو بنزا في ناس اعترضت عليه في اول 5-6 لمسات كده، ولكن هو لا، اثبت ان هو لاعب جيد ولاعب كويس جدا، لعيب قوي رخم جدا على الكورة، بدنيا قوي جدا، سريع. هو مشكلته بس عايز يعمل كل حاجة، عايز يبين كل حاجة. لا، هو مع الوقت هيجي. خلينا نتكلم بقى عن ادم كايد، برضو عنده لمسة. احنا لسه ما شفناش حد، وما ينفعش تحكم على اي حد من اول مباراة. ولو كان الزمالك حتى تعادل النهاردة او خسر، ما كنتش ينفع احكم على اي لاعب فيهم، لان هم لسه اساسا ما لعبوش مع بعض، ما فهموش بعض، يعني لسه الدنيا معاهم بعيدة شوية. عبد الحميد معالي عنده لمسه، 19 سنه، انت هتكسبه للابد، ده يعني هيبقى معاك شويه. الغلطه الوحيده اللي انا مش راضي عنها في اللقاء كله سيف الجزيري. يعني انا يبقى عندي عدايه دباغ بره، حتى لو مش جاهز، سواء هو او البرازيلي، انزلهم وما انزلش سيف الجزيري. ما نزلش سيف الجزيري خالص. ده ما فيش كوره، هو شطب، هو كان لاعب والله كويس، يعني هو مش بنقلل منه، هو كان لاعب كويس جدا، ولكن هو شطب كوره خلاص، هو ما عندوش حاجه يديها للزمالك. الزمالك ابتدى اللقاء ب4-3-3، كل اللعيبه القدام ما عدا 2 فقط، شيكو بنزا، وهو شيكو بنزا بس اللي كان معاهم. ابتدى بناصر ماهر، ودي كانت الغلطه من المدرب. ابتدى بناصر ماهر، ودي كانت غلطه المدرب، لانه حطه على اليمين. فناصر على اليمين اللي هو يلعب وينج فقد حوالي مثلا 80% من مستوى ناصر ماهر. لما طلع عبد الله السعيد في الشوط الثاني وناصر ماهر جه مكان عبد الله السعيد، ناصر ماهر ادى. عبد الله السعيد النهارده يعني مستواه قليل جدا، واقع، لسه مع الوقت هيجي. عبد الله السعيد كده كده هو نجم يعني. خلينا نرجع بقى نقول ناصر ماهر لما رجع لنص الملعب وبدأ يلعب كجوكر او كصانع العاب، ابتدى يطلع قماش. شفنا هجمه الثانيه الثالثه، طبعا لسه الربط، لسه الاستحواذ، كل ده لسه جاي مع الوقت. الباين قوي الاستحواذ قليل بتاع الزمالك، باين ان هم مش ماسكين كوره كويس، ولكن انت عندك مع الوقت اللعيبه دي كلها هتيجي. ثانيا خروج دونجا ونزول سيف جعفر عمل كارثتين 3 كانت ممكن تؤدي بهدفين علينا. سيف جعفر بعيد قوي برضو عن الكوره، يعني هو اللقاء حلو والمدير الفني اداره حلو، ما عدا نزله سيف الجزيري وسيف جعفر. الجزيري ما ينزلش، يعني انت قعدوه الموسم كامل خلاص، يعني هو لابس معاكم عافيه، قعدوه لغايه يناير ومشوه بجد. يعني هو ما فيش، يعني الكره الهجمه اللي ناصر ماهر مديها لك، انت رايح انت والجون، قدامك ان انت تشوط في البعيده، وقدامك ان انت تلم وتباصي للي جاي وراك. هو العمل ده ولا عمل ده، هو سوحها في السماء. فهو بعيد عن كل حاجه. الزمالك النهارده لو هنقيم اللعيبه كلها تاخد حوالي 8 من 10 او 7 من 10 كاول لقاء، لسه ما فهموش بعض، والدنيا لسه مش حلوه قوي في الانسجام، فياخدوا 7 من 10. محمد شحاته بالنسبه لي هو وبنتايك وناصر ماهر هم نجوم اللقاء ومان اوف ذا ماتش في اللقاء، 3 مش واحد بس، الثلاثه 10 على 10. محمد صبحي يقلق، طلعاته تقلق، مش حلو. عواد بيبقى احسن منه في الطلعات. لكن الزمالك كاول مباراه واول 3 نقاط والدنيا لسه صعبه مع فريق صعب وفريق رخم زي سيراميكا كليوباترا، لا، الزمالك 10 على 10 النهارده. في اللي جاي بقى واحده تلاقي لعيب بيخش والتاني بيخش والتالت بيخش، لغايه ما يبقى في انسجام ما بين اللعيبه. مبروك لنادي الزمالك 3 نقاط في اول مباراه الدوري قدام سيراميكا كليوباترا. مبروك لنادي الزمالك، مبروك لجماهير الزمالك. سلام.